توبوكي. توبوكي ده نوع من انواع الرايس كيك، بيتعمل مع النودلز ساعات او لوحده. هنفتحه. يلا بينا. انا شاكك اصلا الكيس ده فيه الاتنين على فكره. امال ايه قصدك؟ لا بس هي هنا هي مرسوم عليها ان هي نودلز وتوبوكي وفي رايس كيك كمان. تحت. احنا هنفتح ونشوف. دي ساميانج برضو. دي شكل النودلز. ايه ده؟ ايه ده؟ دي ما فيهاش فعلا. اوكي دي ما فيهاش توبوكي، دي معاها صوص بس ومفيش حاجه تانية خلاص. يلا نعملها. قوي. يعني إيه دي حاجه كده صغننه خالص. يلا نجربها. هو كان مكتوب ان احنا نسلق النودلز مع الصوص، يعني احنا قررنا نعملها كده تبقى الصوص فيها تقيل يعني. ده شكل النودلز بتاعتها. طبقك طبق ايه؟ شوكتك وشوكتي. خلاص مفيش شوك ستيكس الحمد لله. ايه ده؟ ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ دي حلوه قوي، دي حلوه قوي. ايه ده؟ دي احلى حاجه اكلتها لحد دلوقتي. دي احلى من السودا. احلى من اي واحده، مسكره اكتر من السودا. هي دي. هي صغيره بس انا هجيبها تاني. ايه ده ايه ده بجد حلوه قوي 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 قوي.